الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك وارحم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مرمسونكو أدو مرمسونكان قمغانو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقال لنك جمعة كدي جمعة الأولى أتمنى لنك 1424 من الهجرة هجرة النبوية إلى من مكة المكرمة إلى مدينة المنورة أيضا كوها قلن تمونو تقدر تمون باننا كنغا جنة وجون كلي هذا سينو سيكي جلي عيسى ترينا حسب ما إدركم غدي يعني حرقنا تومو غفنة على أولما جناي قلنا تي يعني أيوة مغا خود تاريخيا دونك 2003 يعني ميلاد عيسى عليه السلام ماري مسلم كوسون دان كمغانو لنكي جمع وكون يوغني صلي ويا ملا جمع كي حرمان دانا na fonne ko juman khibarenga haragana ni akitu nyogoniga kotono yani khibarenga lakina aye bego umaga oga paina go jummen khanena sasa kundu ken krindin dunya yani bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah subhanahu wa ta'ala ati ya ayyuha alladhina amanu ya ayyuha الذين آمنوا يعني ده قرين ديننا ننتي سروبني أن فامو إغلي منان كافو سروبني إغلي منان كافو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع يعني قرين ديننا نيا يعني حرقنا نيا بمعنى مادنيا ما كريم ده وجانون بنا دبر جمة بس لسالن دنا جمان كوتنا خنان ترى كاتي سالنا كنيا تكون ذكر الله لنا سالن جونا الله نبينكم نياي جل سالي سوينده كاتي الحمد قرانية كاتي سوراتنا أسونا دوانية نياي donc كاتي تمنا يفو في كنيا تكون ودارو البيعة هذا خدهم كو لنا هذا مرة نمبو غبنيا نكمبري soganteni nyai ado sakani nyai kode nyano onaka ado anna famu golli tarana me awrete kode mbane agananya anbironga annangiri aganani anre jonkana annangiri annandaga jumanjalli kagananya dalikum khairul lakum kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون سالنا نيامه ان مغتاغو تانكنا الله خبارن كونو انكا دعا كورن مغني برانديني انكا نيمي بريني انان غران نانتري ان الله ارجغ موري كين غنا ان دعا نيندباري ان الله نبينكو أن ديمان دبري أن هم دبري لعلكم تفلحون كدو خاي تقي كتلخ يا مسانكو تانا خغلوكو نياندانا وإذا رأوا تجارة أو اللهو انفضوا إليها وتركوك قائما إذا جنان كمر سامري نابر جنان إذا كمر ساغو إذا درجانته فوفوكي إيون دني سانجي نيانو خنا وذلك التجارة كيدنا أبو الله وكسانجن دو تجارة قد جنبنا فوفو جنانيا كنيا نقوم هذا سانجنيا هذا جنا قمن دين دنيكتة هذا مرننا نا لا هرب براندي ستادي أنت لا هرب أنت ملا إنا هرب تقومي سكتينا نتيمي إذا كم ورثة إنا جيران كراني نانتوام بانيكا سالنا كل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة يعني كده الله نقول جل سانجة جل نابلس كتير كنيم بسام منتا فوفي والله خير رزقنا عربنا الله نرجع عندنا نتوسرنا عربنا إن أنا جري أنا دكتور كمرت أو كبتنا أنا برسلن دبر نيبو أتينا
anna bara sunen dabarni anna bara lan ngollen dabarni Allah ndagar jaga kita lana jaga kenta ken kitenga an Allah kitenga donc an khasara finin pindi soa amma dina khalen kita anga de dina narado kebe batenga la hara khadan tu harno tisai النداء النداء خرين جنده عربين كان من الدعاء بأرفع الصوت نا خرين جنده نتان كان نمبو يجنده تقول ناديته نداء ومناداة ذكرت خرين جنده كان يعني حديثنا فإنه أندى صوتا منك يعني حديثنا كذا نقدر كيف ننتهي أحسن وعدلوا أخذنا يلين قننا أخذنا يمرجنت أن قننا أولنا من كلمة كويجا نيديا إندكرين أولنا ودنيا أدو توهونا كنا قدنا ننتي سلنا قتلو على أذان والإعلام للصلاة الجمعة ننتي سلنا قتلو كذا قلوا كذا كذا فتنا بي خنا ننتي خنا الله بي خنا خيرا شيء خنا دعا الله خبرنكو سلنا نجمع السلام عليكم أنا وري نغتنا تأخذ من الله سرا إلى فترة إلى سوفو إنه أن نجري أن نقول لهم تبلا أن نقول سوف كمن بايك تغني الساسة يعني أن نفهم الله أرجع اللوجون تنا أرجع كيف يعجع كنيا أسوا أنا كنيا الله باتانا أنا كنيا الله كتانا أنا كنيا أن نفهم لمننا أنا كنيا كريسنا أنا كنيا سرودنيجا منين باتا soro beniga anna famu Isa bata soro beniga Uzairi bata yahudundo wana sarando fana kina suwa sogante banu kwani kretenga na nyang karanga deni mollen sogo anken tenga ande mollen sogo Allah bane ke kamenga nari ante khenta nan tenga nan tetala atenga kya togoni yani anna famu rahman donc ane ma ke bega yang kana sasa wana Allah tiga ken kai maremu nanna ken kana fi khore Allah gada nyango oda na yirigi yani kesu al-islam ma kunga koyni nanti al-islam ma kunga tongu nyai nanna muslimon do mali lali minin sudan meni wada duanyan dabari wada quranin bai ga kranga misulunga juma sunna muro Allahumma Allah ganna yani kan cire kinoyi harsha Omar munna maga jikudin kutu langa kumar muren challe ay nyanati figray ay nyanati kawenga ay nyanati neman jidiyenga ay nyanati anna famu fitananga yani gundu foni do fotananga na koljiya ora sallen challin tike sababu so ogna jigiti neman nan jidi kamen yimerinde me way mulla kamen nan jidi neman nan jidi ke su kumar muren challe ne gemme ke so fikini no na sharia no sogan kata yani pendi oti gadi sujudi ndo wuri ko nyamba ne fere marem kana Allah khafar gesin muri lana kite Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yani ko tanjugo akita maga fena fena anna famu aga mimbarin kama aranya mer yankini soronga nantinan khafar gesin muri in Allah kafir jesuri Allah subhanahu wa ta'ala ani jiditi kamnai ani jiditi nabwai ani jiditi fotana remwa ko ko alquran mo de Umar gada kenko yiti amma khumar muriya salli toy ati de salli badi anna fa kafir jesuri ke de gada ko kenya sabdani donko koroma jikurin kuti wana kafir jesuri en dabari wana duangin dabari wana sadaqanin dabari wana sumun dabari wana sallen dabari wana muru Allahumma ane ma kenan tume ne ma kenan ma kuti ma osokhanu kubeni gani malire mempo grenga malla gananya imalinjeyi adi siru adi mulu adi ilu igan katrono nyana fo brakintoyi igarono ifompo no bay juma feti ko tanyani idu al-muslimin al-usbu lana Allah subhanahu wa ta'ala da kenyo juma nino dana ko yesu ona meni misiduma ogana meni misiduma al-mamini
ina kunin do danga duna khibaru bene ga duna sasa ina kunta fon kono odanga ino o wara kilei ube ino o kaba nanti kamaka Kenya ube Kenya tona la amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar Kenya tona nyamariye ti sirenga ado kabandinde no bogu fo buruma wadalika awade binte nyani almani maka anna duna fofo ga burunu duna lenki lana duna no ko lenki debilem bane nyai kibaye ngana nyan no kusu lenki anta secondi bane baka anna nugalin kita donc almani nan duroto fofo ga nyana la alami islaminga muslimun nyinga anani aga akhdaren ceda anani aga adabatenga aga ni anafamu wa iga aga tunanti ke muslimun nafna ude ke muslimun tolono na khananti ina sallem bane kono da khutba ni sasa yani ube jahannaba koga kono ngoda jahannama do aljanna lana fi'lan oga ala awlama kebe sasa duna kurumba kebe sasa tongani muslime suetu nanti aljanna nunga muslime suetu nanti jahannaba nunga ona metongo ona me wara killenga ona me bogu sankuyenga kenya faida nanga ba muslimun danga nan kota lana oga na warlen ko khonno kigankatu odanga oga kono mogodai ida tua kunya kita nandaga kamunga no togu nyinga okuga kulumulu ikunga kampini yani kenyani wodi naga harangana apa isa mari afriki ke milio gebe sere ke nabul gebe ke jigebe ke khairi gebe ke khrisi gebe lakin ma mungkin amerika krisenta kusudrono wakati be ogan patanta na neni ono wale hale ninko ogan kata fukara kunga janga mogodai ogan kata sidan de janga mogoda ga bako onyina yani tankere ge pei yani bisu bane giri anna fama amerika christian bane giri ya ila wakati be ogan neni ada pei nin bonondi sare sunta satane la nagana nya gwa fi'lan ago odrono aga friki drono anya wale ke dipe ku sikina ndanja afrikina menyi kina oy mekker ni nokunta oy mekker ni kodwari oy mekker ni liberia oy mekker ni anna pam kongo oy mekker ni nokunta ana wara kunda kafne dinna dai wanda karinde keraga wanda sida ke gade wanda ta kelle ka ta khana gidana daga kunindi na kesu manya yani agri kunindo no kunga sarabane began katu sefane kenna nanti ke golle bega nya kundu sasa anya wala wogana duguta anke na ke kana ma'mar al-qadhafi bane yani ke libi khilfa mbane ana fam kenyanda kencha peko ati kunyindem pati baswa me anya wala wogana duguta dimbe anna kunyindi bo kani marani karanyen palle kwa kum palle banna kum palle sen yonki saham palle serentan dorono serenta kimaro nanga haro mesisate one kemoy donc horna ndru koto jahannaba kedo al janne ke keto odo tu nanti jahannaba yangan kata nyano no angana ro benam bini al janna angana lo no hore har no nga angay gandi trenni gana ado jisre khala chanyane o sweke ku keta ha habe ndru koto kano o sonondi al maminina khutba sirin kono do kibogo o denne kane kubeni ga hari aljanna le ke lingon dino odanga aga fati kanunde kubeni ga kata jahannaba kenna la tundi bakoi am posu kota su i meni ga jahannaba tagana wode ga janna tagana ga yogoni ronde ne na yogoni bagande odangi kenkena donc allah subhanahu wa ta'ala ati ogana neni kenya na ga jumanya ko en ngonga o tuna neni misidunga almanina alhalani beniga duna nugongo koe ke nugonga koe dangin teke fofo ganya jeli khairiya jeli bonayi ana kono odana anu nyamari ana injari ndabali nante kamaga ke debali anu nyamari ana te khada ke debali
wa kenyana juma ke khallenga doke juma na ko fetini ngai mo kebe yani Eid al-Adha wa Eid al-Fitr agada ken kanya anna famu sinen khallenga Makka wana menyino na hijuna kenna mo tamale islam ya sanawi sinen no nga wasuna menyino nga muslimin po debe sunte muslimin debe ngana ni gantanya suro filisiti ga tele Makka kunju gana menyino nga ina meka me suro beni ga dinan duwa ngana Makka do Medina minani kat Muzdalifa na Arafat na ngana al-mani min mori ga satna mo dai iga kebe kuno angatu nanti kebe ganya sinen no nga kebe gam patanta wona dabali ina Kenya kono odana Allah subhanahu wa ta'ala kendan yan falla to dana fasa'u ila dhikrillahi wa lalimini ne ida sa'i Kenya nanti جوين يعني في المشي والإسراء فيه يعني آية كمراد من كده امسوا إلى الصلاة خلق تسلنا فسوا إلى ذكر الله خلق تسلنا بدون إفراط في السرعة أجمعنا خنا نياوي لما فارنتي عليه الصلاة والسلام إذا أقيمت الصلاة فلا تعطوها وأنتم تسعون وأعطوها وأنتم تمشون وعليكم السكينة فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا فاري عليه الصلاة والسلام دوكو ليفه سلنا نسيجي قندقى كاتي سلنا قداترني كان لكاتي سلنا قداترني يعني غفتي دجي سكينة غاي سبالي يندو مغمون تاقون غاي كان أركان نكودني كتاب بالماني سلنا kada da salli dome kutuma nagriya anni timmandi fara'u kenti ati fas'u ila dhikrillah wa yana al-mudi'i was-sa'i wad-dihabi bi ma'na wahid yasa fil bilad yatlubu fadlillah awranya anna Allah fasamunta hum dabari amananya yamdu bi jiddin wa ijtihadi amana fati annan kati kudum palmanina maga antu يقولتي ذكر الله يعني كلمة فسعوا إلى ذكر الله كلمة ذكر الله أورنيا أن فامو أن تركتي سلكي قرطبيت لا أقرأت القرآن وجاهد قرأت القرآن أنت من فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض يعني سلم لنا قنا شنقي أورني كذي سلك أورني خطبة يعني لنا سلم دو خطبة جوانا حرق ما خطبة كي تقول كواغتي سلة أنا فهم كنا وسنة ودلوا البيع اتركوا البيع والمعاملة وسائر أمور التجارة والأعمال يعني قناتو دانونا قدنا أورت ننتي قد فبرغا أنك تنونا كم باني ورانو أورت اتركوا البيع واتركوا المعاملة وسائر أمور التجارة والأعمال يوم الجمعة قلنا أن يعني كنت ورا قال لعلوسي أي اتركوا المعاملة فيعم البيع والشراء والإجارة وغيرها من المعاملات أن كسو تغنى جلي قل قرطبي كنت وخص البيع لأنه أكثر ما يستغل به أصحاب الأسواق ندونك نونغا كيبت دبرني كن خدنا وذلك أغتي ودروا البيع أغدا خدنا أغدكم وديت الصلاة أي أديتم الصلاة وفرغتم منها يقول قضى رجل عمل أي أداه ومن القول تعالى فإذا قضيتم مناسككم أي فقنا دوتي دمدي فقدا قلن دبري يعني قضى السوس دبري دونكو أن فهم كنتوني قضيتم أو قضية الصلاة فانتشروا تفرقوا في الأرض لإقامة مصالحكم والانتشار معناه التفرق من القول تعالى فإذا طعمتم فانتشروا دونك فانتشروا خدوا تسلى قنان شانقي خندق قبل وابتغوا تلب من الابتغاء بمعنى وابتغوا فيما أتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا كم ركت أن نمور دي الله قد فسمونتا قد دبر جلي أرجعك الله أن دبري أن الرزق والتجارة والكسب والحلال أن نمور دي ننتي أن فامو nanti annamul bi allahumma
namuru Allahumma subhanahu wa ta'ala namuru Allahumma subhanahu wa ta'ala nanti anna famu ana arjahe kinanga wa anna ibn Abbas sallam yumar bi talbi shay min ad-dunya wa innama huwa iyadatul marada wa hudur janaiz wa ziyarat al-akhi fillah in fadu ilayha biman sarf ila wa tafarraqu anka wal intidad mana at-tafarruq wal insiraf qala duruma wa وغني دينغرا كبن نانتي فانتشروا أي تفرقوا في الأرض لإقامة مصالحكم خنان شانكي قندغني نانا كودو قام مصلحني قام دبري خاصوخي قتبه قوم مرفاغو والانتشار معناه هو التفرق أردن قام يوغنات انتشر بمعنى ناندغدغ دوفون من القول تعالى يعني وغدا كون غبي وابتغوا أي أطلب من الابتغاء بمعنى الطلب يعني قال وابتغى فيما أتاك الله دار الآخرة كتاي لغرنا فضل الله فسمنت قلنا من الله أرجغه أدوكم تجارة بأنغاي والكسب الحلالي أدانغا كيبي كتا حلالي هم كتنا ابن عباس لم يؤمر بطلب شيء من الدنيا ما كنا ندون نور للدنيا دغلما وإنما هو عيادة المرضى وتندون نجيكم وحضور الجنائز نندغا تغي جنازنا وزيارة الأخ في الله أدون نندغا أخني من أخني كني الله دنا انفضوا إليها بمن انصرف إليه وتفرقوا عنك والانفدام يعني فاري عليه الصلاة والسلام أبي سلم فنانا يعني شروط بني جري إذا كمرسانيو كم جري إذا يعني لمن كهم سمب سرونشون دمنا إذا فاري نرى أباني سلم نقولنا إذا كتي تنادين كبارنا الله سبحانه وتعالى وغنا آية كيفاي الله تودنا والله خير رازقين خير رازق فإليه فرغب في طلب أرزاقكم وغنا يرجع مرني ونمرني أكن الله يأي سبحانه وتعالى آمين أكونوا أرجعنا الله سبحانه وتعالى تدنا يا أيها المؤمنون أورنيا يا من صدقتم بالله ورسوله سردني قد دتا الله يتوندي فارن إذا سمعتم المؤذن ينادي لصلاة الجمعة ويؤذن الله فاتركوا أعمالكم وأشغالكم قال قدنا مغن جندي قد ودنا نمغ ودنا نمقرين جندي لسجمان تلم كوتاي خنا قلن تغنونا خنا شغلن تغنونا خنا نغا كاتي الله وداع البيع والشراء خبير قنا توننا ومضي سراعا إلى ذكر الله وعبادته قنا خبير توننا قنا فوتنا توننا قنا ندغا كاتي الله كبارنا أدوى الله باتنا وإلى أداء الصلاة الجمعة مع إخوانكم المسلمين قنا ندغا كاتي سلن دبا للجمعة سلن دبا ننكفوخا آخرين قاخ المسلمين فإن ذلك خير لكم وأفضل خندا كن دبري كن ينبسمون تاغو قرنا جل دمنا برنا ينبسمون تاغو قرنا فوفو وأرجى لكم عند الله كن ينفو قرن قي جكن قال لك يا مسان كوتان الله غا ينفنا خمغون نخنيا الجنة دونكوي وأعود عليكم بالخيرات والبركات كن يا خيرين كده أدو بركان كده إلا نكتا قي خدي خاقول لكم قلنا لنا أنا نبغين كتاب بركنتي وبعنا فترة كتاب بركرين كتاب بركنتي أنا فترة كتاب بركن نعني أن فما الله سبحانه وتعالى أن فالونو أنتو أكون يعلى فالونو أن نبرنا أن فالونو أنغا فاتته كبدو سوانته كبتونو سونو حركنا نيا فلمانيا إن كنتم من أهل العلم والفهم السليم أغنى قاتوا غدون كونوا أغنى خي وبفهم سردون كونوا أغنى خي فإذا أديتم الصلاة وفرغتم منها جل قغنا جمان شلي قد جمان شلنا قد جمان فانبسوا في الأرض خنشان كتمين لقضاء مصالحكم أنا هذا مرنا هاجنين أنا الله ده مصلحة نيانا مغانتو أنتنتو أغاب بنو تان الله كبار كونو مسيدنا
makan ko marsa kun to butike nga ga bonno nan tan ken tan ta kun miside angatini ya Allah ya Allah ya Allah da daga tijaran tabari Allah da kiya ko kiya ne shari'a na annana fofo da bara ga fati kiya keta anda yin na khalenya da bari anda Qur'ani ga da kebe kuno da nan da kemara don ko sallen na yin na yin katan golle ne an ga golle ken ko Allah akhiri subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر سورة الكهف قرأ جمان كوتانيا سالن قبل بفارة مغا عليه الصلاة والسلام أن السلام فإذا أديتم الصلاة فرغتم منها فانبتوا في الأرض لقضاء مصالحكم واطلبوا من فضل الله فإن الرزق بيده وهو المنعم المتفضل. Donc kana Allah fasamun tahu Allah ni'ma Allah khairi kana kemuru lana arjagana ken Allah kitenga akenya ne neman dindana nga ana fasamun tenga ga funkino oyi alladhi la yukhayyaba amala sa'ilu trindin danan dana anyaga aganta anjiken kosono wala yadu amala al-amil golli ngana sirenga golle suddabi Allah tango leke bonondi wala yamuna ahda min fadlihi wa ihsani ya fasamunta oke anta kabana fofo wadkurullaha kaseera la'allakum tuflihuna kana Allah tin kibaren ko fogbe udo yani daga ma sanko tanga khay kisne kendani fala akhbara ta'ala Allah do o khibari aye ken ko man hunaka fariqan min an-nas yu'athiruna ad-dunya al-faniyata soroyi nonga كنا الدنا نمان تكيا سجان دين الله حرد من تكمرا على الآخرة الباقية يعني الله حرد من تكلم الدنا نمنا ودا ويوري وين بران تاعونا عندنا كسمني عندنا بابني يسودك بانه ماغا توكا أنكنا هكذا يعني دونكو في أنيا أنت توكي لا ركن قد جمني أنت يمني ما أدني أي كن قوم ودني يقولون إنه إذا جنا يمن تك ناتنيا سجان دينا فسم منتاعو نارجع نأخذ الله رن يمن تم الله رن جمن تكمرا بان الله رن تيمني فإذا سمعوا بتجارة رابحة أو صفقة قادمة أو شيء من اللهو الدنيا وزينتها وبهرجها تفرقوا عن رسول الله عليه السلام إذا نمجندي ننتي نابلين كتنة كنوكو تنوني يقول أمي أنا نابيا سون أيو كل أجي يكون بغندني أرابي يكوكو الله خندني ما أيو كوكو قنية أبي قارن نابلين كده كتا أكما أقنية واتي إنا دنكي جمان باني ورا bon donc ala junubun dabari ala lenki juman bane wa donna bure ke batenga dan anna ay ke rafa mun nan ja pati an sikki miside na commerçant de raga de dangin timi ko fo fana mo dai khada miside ngara kaya daga da no agna nya har ke gollinda be ke siman na wara ni na tele di nyokum batenga lenki juman bane te fotorno donc an ay ke gamanga ando duna sugandi na Allah harawara أو سفاهة قادمة وبا خير نوما رانيو كي بيجي عنا فامي تينا برين كنا نعند كلنا نتاي رانيو كي دوننا ما إن تانتنا عند خانوان نندونا دو رانيو كي نقول عن الله تبارك ورا أنك خنا ركنيا توني أدو دونا يامبان ننتو فوندو أفرام بروفنا إذا فارنا وان صرف إلى متاع الحياة إذا فارنا نندكت دونا جعلنا وترك رسول قائما يخطب إذا فارنرا أجا خطبا دبني إذا كتي أن فم تاجري كده النابرنجري ولو علقوا لعلم أن ما عند الله خير وأبقى وأن الثواب خير من اللهو ومن التجارة ولو عقلوا إذا نيا حقلك يا كمبر لمن كاغونغان سبتندي سندومنا gam pinti de tunanti kebega Allah nokuma Kenya sremi Kenya dumene Kenya braje nam pasul gelli sangena ado na burei tijarai wa anna Allah jalla wa ala huwa khairu arraziqina
يرزق من يشاء بغير حساب وما عند الله خير للأبرار يعني يأتي الله سبحانه وتعالى أنا رجعان دانون فسرنا أي كوننا جهنا أي كوننا جهنا بغير حساب وما عند الله خير للأبرار صدق الله حيث يقول ما عندكم ينفد وما عند الله باقي ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون إذا مسوغي في جبعي سبب نزولنا بينما النبي صلى الله عليه وسلم يقتل صدرها لكت المدينة دون أبره فابتدرها الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى لم يبق منه إلا 12 رجلا أنا فيهم يعني ما توقع تانيا سرط تميدو في اللو سربيغا خبارك جابر بن عبد الله تيخاني كفنيا وابو بكر وعمر كوني كفني سروكو تميدو في اللو كنينا الله قد ينقندي باني فارندو خطبا غني مايدا خطبا غني كاتي كوميرسا هم الله تي وجراء التجارة الله وانفضوا إليها أبو يعني يغني تي أمانا نكاي يغني قاتي بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة فقدمت عير إلى المدينة ست اللي كتم مدينة نابرينغا كما فابتدرها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يبقى مع رسول الله إلا 12 فقال رسول الله الذي الناس بيده لو تتابعتم حتى لم يبقى منكم أحد لسال بكم الوادي النار يعني قاقا دقا سرسوما تغم مسيدة نغم غامبينج ورا لقي كيبقى على يمبنا على ورقا كما كن يرى لقى ويجارة وتجارة يقول قاتي كي دونك مانا نشونا مانا باني كي دونك مانا نشونا مانا باني كي أما دقا كن نغتنا روغر كوم غبي نانتانا نغلماني فاليو وذا أن يكون الدواني نغا انكوري الحمد لله رب العالمين لنكي كواتاكي نسيدة نغا أبياسيون جمع نسالني كن كن نغالي مانا نغاوندو لامپو نغمغو angana daga da nyokun batenga durukoto anna wara annan daga alla golle kine annan daga salle kede bari juman ko da arabu ni akhili to tanai komi kenka sababu nga grikebe lana tisra fana begere juman nya ka'abu bulu'i ida wara nanti ida mekka fu medina yi nanti yahudi ni nga kota yi maga iga me kapemei wa nasara ni nga kota yi maga iga me kapemei ada muru madina takhanu maga فلنجعل لنا يوما نجتمع فيه فنذكر الله تعالى وخنا كوتا نغو مuru onan tahu onan kafmei ona Allah ذكرا دبري ona anwari ona amama يوم السبت لليهود ويوم الأهد للنصارى فجعلوه يوم العروبة يعني كان الجمان تغنى عرب قرننا فاستمع إلى أسعد بن زرارة فصلى به يومئذ ركعتين إذا كيف أن يرسلن شلت يعني أركان الفيل وذكرهم فسميت الجمعة يعني حين اجتمعوا إليه بالدم من الجمعة فذبح لهم الشاة فتغدوا وتعشوا من فيها والجمعة كانت في الإسلام هذا باسين دبلي دانا نانكريندي نانغرونديندي يتاخنونا نانيرخاتا نانياخما دونكو إذا كيخري جمعنا أما كلمة فذكروا فسعوا إلى ذكر الله أي مولني مؤمنين مغا أن تجي كاتس جمان تلنا بجد والنشاط نمعنا لامبوي وعزيمة وحمة أننا نبو قطنيا يا أمغا قطنيا أسل لنا فرضنا يا الله قد فرض أن مغا منكي سلنا فتباني هو جسنتنا أنغان كتسالك منكنا يعني أورانيا لنا كلمة الساعي ترندك من يفيد القصد والجد والعزم يعني قرقره ادو درقته ادو نا عزيمه لغا فما نا تفانچم دمنا نانيا
سودن تفوي وليس المراد من عدو في المشي فإن ذلك منهى عنه. قال الحسن والله ما هو سيال الأقدام الحسن البصري أو حسن من كنتي ترندك فتاقتي فسعوا إلى ذكر الله أولي فنانتو ترن وتعنينا ولكن وسائب القلوب صندومون نانيه صندومون ترندك كات الجمعة كسالنا دا تمنده وسائب النية وسائب رغبة عنده من يبغى تلكات الجمعة عنده خنوفيني بنيغا تلكاتي الجمعة ولقد نوحي أن يعطوا صلاة إلا وعليهم السكينة والوقار من أمرادي سلمي جرانتو نوينا لي موخنتو يترانكيلينتو. الله سبحانه وتعالى أطلق اللفظ البيع ودر البيع وقصد بجميع أنواع المعاملات سواء من بيع والشراء وإجارة وغيرها من المعاملات فهو على سبيل المجاد المرسل. سلف الصالحة أن يقضي كلمة الذكر البيع من بين سائر المحرمات لأنه أكثر ما يستغل بها صاحب الأسواق لأن سرقة كبيرة قلنا خذنا أنتم كنا قدا وقاعد تيرنا وجر البيع ما فحرام تو تنين ونعجمي إترونكو. وإذ يكثر الوافدون من القرى إلى الأمصار سربنا قال قرية نينا دبي مسوكات دبي قرو يجتمعون للتجارة يا مينيني كمرساخون جتا على النهار فأمر بالبدار إلى تجارة الآخرة الله دي نعمري كنيا سورة كنغما إن دقات الله حرا كمرساخون نور دنا ونهي عن التجارة الدنيا إن الدنيا كمرساخون كورا حتى الفراغ من الصلاة نيغنا دوغتا سلم الدمبي إن دقا دنيا كمرساخون دبري سرسرو نيغانينا يقتدون برسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع أفعاله وحركاته وسكناته. فارنا نقول لسود بن عليه الصلاة والسلام كمبر الصحابة الناس يا حتى ولو لم يدركوا السر فيه حتى يقانتا قندوك كيبقى قول لنغونا إقامات وذلك من فرط حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم لأن إقاميوك ورنغا فارنا فارنغا فوفو دبرني أغدا فوفو دبري يغدا تو نقرأ إلى سدبرنيا. فأدري أن بعض أنه كان إذا صلى الجمعة خرج فدار في السوق ساعة يقولني صلى من عند متى نادى سخنا ليرنا ثم رجع إلى المسجد فصلى ما شاء الله تعالى يصلي نادى سخنا ثم أنا إلى كاتم سيدنا أنا إلى صلي جرنجالني فقيل له لعائشة تصنع حاجة قال إني رأيت سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم حكذا يصنعه أتي إتمنى نانغا كده برني وغنا دوت الجمعة نادغا سخنا ناليرنا سخنا أنا إلى كاتم سيدنا أنا صلاتي دا فارني عليه الصلاة والسلام قد برني أتي فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. وكان عراك بن مالك إذا صلى الجمعة انصرف فوقف على باب المسجد صحابة يعني إذا نصلي صلي من أنا سيجي مسجد الله كانت اللهم يا الله وإني أجبت دعوتك عند قري أنت فسع إلى ذكر الله وانت ركعت الجمعة صلي وانت صلي إلى نمو وصليت فريدتك جمعة صلي نفر دنيا ينتقن إذا صلي وانت شرط كما أمرتني يسانك إذا قال نقنت خانق دي نعمل مغبه فارزقني من فضلك وأنت خير رازقنا يمرنا مغا أن يرجع تنبسا منتاقنا أنك نرجع عندنا نشوف سرنا مرمى كيسوانا أثرنا أن ندرغتوا أني فهم أنك أراك ذلك الدعاء نمغو كبي الله يانا كندنا أولا من اللهم إني أجبت دعوتك نك ندا أنكرين دنا ندمغو اللهم إني أجبت دعوتك دانكرين ندمغو ندجادي لم سيدنا نشالي وصليت فريدتك ndam parda ngande salli angare nyamari kebe ti jumanna fardu ngande salli wanta shartu kama amartani chanki ndaga mbugu misida ngandaga no kunchu khwanga di nyamari mbugu kebe nga Allah arjake murnu farjugni ngamurnu Allah maga amaga kama
anni ngarjaga min fadilika gellam pasangunta unga kebe gamma kefo dumante kutteke wa anta khairu raziqina anyana arjaganda non fo serenga donc do nyani sahaba ninde dabari anke na dabari wa allati wadhkurullah kaseera anna allah azza wa jalla amara bi sayfi talab rizqi allah do nyamari wanan tere wanan daga arjake muru wal istighali bit tijara do nyamari nan to na tijara gun dabari ko marsa gun dabari khoben dabari ولما كان هذا يسوق الإنسان إلى الغفلة وربما دفعته رغبة في جميع المال إلى الكذب والخشي والإتيان أمر المسلم أن يذكر الله تعالى وذكر الله كثيرا ولنكن لنا كمرسا هو الله غارين كونو الله كنا نانتان دك روبوتيكاي الله ترومبندا هوندبرني الله يغون نيني غارين نا انكم ولذلك الله غدو نيامري نانتون الله كبارين كل يالا من الدنيا ومتاع فانيه كودو ناتو نانت الدنيا ادا دغ من دا فنجو اسنمنا وان الاخره وما فيها باقيه لاهرا تقيا وان ما عند الله خير وابقى يعني خواجة النقود رجال لا تلههم التجارة ولا بيع عن ذكر الله فلذلك وغنا دغت الجمعة بسامون تاغوما دانا جمعة نانا كوتا بي كيم بغو كوتا اغاكو جمعة مغوما آدم تغي اي على الجنة اي ابغو اي يوم القيامة يعني دونانتس جلي غانتانيا جمعة كوتا donc korna durgoto wana nchido juma nkota mpatenga lana farenti no kunyo khada abu dawud gada wala fi sunnanihi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam min afdal ayyamikum yawm al-jum'a yani qako tumpo fasangun ten juma nya fi khulqa adam wa fihi qubida yani atege akota yakra kota wa fi nafakhatu يعني بوتن تمنا كتب وفي ساقات فتروا عليه من الصلاة قال سلم قبل دي فارم مع الجمان كوتا فإن صلاتكم معروضة علي لأن إناسو كويني يعني يقول تلني تكنينا كم يا رسول الله كيف تعرض الصلاة عليك وقد أرمت يعني أنكر أن بليت قال إن الله عز وجل حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء الله ده حرام ينمغا أنا النبي نمو نبينيغا ولذلك مارمو سونيغو بدأت وقت بيندي وما نمي ويمرنا الله سبحانه وتعالى عند الجمعة تنكوي وانا أجوفاندي هربي وغرا كيبكو موديني ودو جارو كنت لا تمي ما أخلي يعني على أمر بالمعروف يعني والنهي عن المنكر كيف يقول لنا مدني كنا الله يا سبحانه وتعالى كنيان دا كيسفه كونو دانا يعني هو خلنا الله راي حرقا كيف نعمرني بالمعروف نعمر دنياتي فو سرنا نكبان دنياتي فو درنا يعني أورينا nga nudun kulda kun tafe kebe kunan danga nan yimna na fana le ya masan kotanga ngana timma kebe bari angana latai ananya fana gadi le ya masan kotanga kenya ni harsa o nur no mare mun maga khasata suninko lana awre fetinanti ngin qabila pasun mundini qabila tanani ngade ma ka wana tumunya kono ku wakati yogoni ku safo yogoni kempati gare mare medega amuku soni gankanenga Allah kono bambar nindanga Allah kono fullu ndanga Allah kono krobolo nindanga ala kulli hali soni ke ngati dinan batenga ay tigitini dinanga ay dinan gollen dabarni walhamdulillah rabbil alamin soni ke nga ghibtan dabarni ghibtan manne fabare ma ko ga fati basen konaku nantina burenga magana mura Allah magana burenna nyamela me ay mula anke nga golle kebe anga fokite anga dabani ikhana me dabani ina fokita ولذلك لنكي كوتانغ كمبتي وسود خرب افريقيا السنغال مالي غامبيا كودوار نقطه نانكا قدي انا فامو خيري غبي لنكي اكتي اسرو نيامغا ولا منغا غننا وي مورنو عمر منغا ونا دوانيا الله دانا بركريا الله غني كيسي الله غني تانغايغا مودرا كبي كندانغي فالي ورجو اسلاميكي وتبيا ولا دانغني كبي دايما
ono o kitenya urugindini kati wo mare mu muslimonga lana jakama organi se o karania jakanna brengan kate kini ku mu assasatini meni ko an sadaqatu jariya nga sadaqa be aganta bonno abada harankara palle jakanga no o maga jakangu demana nanti kuranga na kutiona atafitikai yani mu'iddat ni ngana bolo mesini beni oka sefeni yelenke asu haleka asu qaso woni sanje redo ndemu redo ke demu kun bito manne mei bani fonto ma oga mesini ko bano waljalika carte yogo ma gere o murni o mare mum ma inan drugoto bani nga kamo filiani kamo fili la shay ولكن الله تي ومن يعمل مثقال ذرة يعني أغنى حري سيمبنت مغنى لغيا مسانكو تانا أنا براجين كتا كرتي يقول يركنا 2500 فرا يعني ويمور سوتين يعني تباب نيغا كبه كونو نانتي سوتين ما اوكوتنا ديماندي قد مي سترندي وانا مديما الله نقول وانا خو غني خاخون غنالي وسوسوغا تل مسيدن تشابي مغبه كود مسيد قسم نما خنو يقول نابغو يغرن نابغو يعني كوسو تغنياني ان فما على اعمال مدخره في بنوك الجنه كوسنا قول كود نتاخون تونغا الجنه بانكنينا وغي براجينو اوكانيا اننا كارتن كوبو كودو راديو اسلاميكنا مغا كورو اننا كارتن كوبو ti fofa anke nanga nyan chondo menga ta nan tingere ke golle benya awre fe hadi gara ko rajo no ndanya Allah wa danga subhanahu wa ta'ala anin baraji tayi le yama sanko tanga nani dukane kamun kota furunku me bita binne nani dukane akan kata furunku me bita binne ke noro nyani dangana aga qur'an dinin dangana donc carte ke a o secrétaire yangere angana drugoto angana riba angana lemne khayi kamon bilen qallengai kamon kargin qallengai khano dema malasa ora wa yokubeni ke bono umaka ora wi anna famu sanchane ora wi sanchane ora yokega ta kurnu aga sefene abada dan khonno tuamnu kubeni ke gazanga urondo kiye intamulla onanti qala Allah ta'ala intamulla onanti qala rasul sallallahu ida haram uroma nanti yahudi nindo wa nasara nin kibaru beni gal qur'an no gonga ado hadith no goni sukutu bakay umma yahudi ka umma wa nasara ka bo ikungi dinande mana tinna bunga i dinande mana timara fani ndi sembenga o kuha yani fotana fe komo fili komo kargi kudo ono dinande ma wana fobagandi na alquran qarangin cembendi na alquran in cembendi misidun do kanin do fitana ninga maramwe aka kunti adinga na nyairi gana to kornda ga beni o ya khenga soroma anna famu salinga maga fugu khadep million na di tinduru ya hanan tinduru narege o ya khenge soronga soini kullu haga ya so muslimi lemme ma angana kera allah kollenga kenyana nafana harna nafa kinoyi oga safo kudeni kono harno dema harno kisi harno tanga wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akhi hadi drame